الدراري، السلام عليكم الخوت، ça va ليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ المهم الاخوان، هذا الفيديو ما غاديش يكون طويل. المهم بالصحة والراحه. الوريقات اللي خلينا لكم البارح في الفيديو ديال البارح في اليوتيوب، ثلاثة الماتشات moins، راه ما كاينش اللي يعطيكم الاخوان بحال هاد الماتشات وبحال هاد اللعب. شوفوا الاخوان، الماتش ديال السيتي ال moins، الماتش ديال استون فيلا والماتش ديال نيوكاسل كاملين ال moins 2.5. ورقة نقيه، 200 درهم، 1300 درهم ربح. كيما شفتوا، راه ما كاينش اللي يزعم ويعطيكم بحال هاد اللعب هذا. ثلاثة الماتشات ديال نكالزا كاملين طلعوا moins اخوان. والماتش ديال la mise كبير ديال اتلانتا راه دخل في ال mi-temps الاولى، plus وديدي نقيه، double لعب، double فلوسك. ندوزو الماتشات ديال غدا الدراري، تفاعلوا معنا. التفاعل ناقص لحد الان باقي كنحط ديما واخا التفاعل ناقص، ولكن الاخوان الا بان ليا التفاعل ما كاينش مرة راه غادي نحبسو. تفاعلوا معنا، بارطاجيو القناة وبارطاجيو الفيديوهات. وراه كاين ال groupe gratuit ديرو لكم، دخلوا ليه حتى هو راه فابور، راه كنبارطاجيو فيه. المهم غدا الاخوان عزلنا لكم واحد ربعة les matchs، ها هما: ماتش ديال واتفورد Championship double chance، الماتش ديال غرناطة X mi-temps، الماتش ديال نابولي plus، والماتش ديال باري ومارسيليا ال B. هذه الورقة الاولى، راكم شفتوا شحال ملعوبه وشحال عاطيه. دوزو للورقه الثانيه، فيها الاخوان ستة les matchs: الماتش الاول B، الثاني B، الثالث B، والماتش الرابع تا هو B، والماتش الخامس B. ملعوبة ب200، راكم شفتوا شحال عاطيه الاخوان. الدراري ديال الكوتي سبور، ها هي ورقه، ها هي الدراري ورقة فيها ستة les matchs، ها ال scan تاعها. المهم الاخوان، يلا الله يسر الامور، تفاعلوا معنا شوية.